مرحبا، كيفكم جميعا؟ دائما نحن بنسأل الذكاء الاصطناعي و ChatGPT. اليوم خليت ChatGPT يسألني، وشوفوا الجنون يا جماعة. أول سؤال: لو صرت موزة ليوم واحد شو راح تعمل قبل ما تنقشر؟ مستحيل، راح استثمر حالي بمحل عصير قبل ما أعفن. يعني شو هالأسئلة؟ إذا فتحت الثلاجة وسمعت صوت بقول لك سكر الباب شو بتعمل؟ سكر الباب، مستحيل ضل مفتوح. لو كانت معدتي فاضية سكر الباب فورا، ما بتردد. هل فكرت يوم تعتزل الحياة وتصير حجر؟ شو بيجي ببالك؟ تعتزل الحياة وتصير حجر؟ لا. السؤال هل، فبيحتمل يا ايه يا لا، فأني لا أكيد ما بصير حجر، لا ما بحياتي فكرت. تتوقع لو نامت الأرض دقيقة شو ممكن يصير؟ شو؟ شو يا أخي؟ كيف نامت الأرض دقيقة؟ مش فهمان السؤال، مش فهمان السؤال، آسف. أتوقع لو نامت الأرض دقيقة، هو بأي أرض بيقصد؟ يعني الكرة الأرضية ولا الأرض؟ إنه الكرة الأرضية إذا قصدك عن البشر يعني فهي بتنام أكيد ولساعات. إذا صار اسمك أبو كاتشب شو بتسوي بحياتك؟ بجيب ابن وبضل باكل فيه، ما في، بحطه على البطاطا. لو الجاذبية اختفت 10 ثواني شو أول شي بتسويه؟ راح طير مع العالم أكيد، يعني راح حلق. إذا كنت شبح أول مين راح تخوفه؟ راح خوفك انت، انت مش طبيعي، انت زلمة زنخ على فكرة. شو آخر شي قلته قبل ما تندم؟ آخر شي قلته قبل ما أندم إنه راح أخلي ChatGPT يسألني. ما في. تتوقع في أحد بيراقبك لما تحكي مع نفسك؟ إيه نفسي. لو كنت منديل بأي موقف ما بدك تنحط. كنت منديل بأي موقف ما بدك تنحط. كمان مش فاهمين. كل المواقف المخجلة والمحرجة والسيئة. المهم مش فاهمين سؤالك. إذا المراية ردت عليك شو تتوقع تقول؟ خلاص عاد خلنا كل شوي تشوف حالك عندي، مليت منه. لو فيك تاكل صوت أي صوت رح تاكله؟ صوت؟ لو في آكل صوت أي صوت رح آكل؟ ما بعرف. شو شعورك لما تكتشف إنك بتحكي مع إنك كنت بتحكي مع قنين شاب؟ شعور سيء ومخزي ومش راح أفكر بهالموضوع أساسا. إذا البطاطا تكلمت شو أول شي راح تشتكي منه؟ أسئلة تحشيشية عشوائية. هل أنت من النوع اللي بغسل الصحون وهو بغني ولا هو بيبكي؟ لو غسلت الصحون فأكيد راح أغني، ليش لا أبكي؟ شو اسمك لما تكون معصب؟ الإعصار الخام، الانفجار. تتوقع الكرسي بيحزن لما ما تقعد عليه فترة؟ طبعا إذا هو مصنوع مشان القعاد يعني أكيد لما ما يقعد عليه شخص راح يحزن ويزعل، إنه أنا لشو صنعتوني؟ إذا كنت كلمة شو راح تكون؟ حب. زلمة عفوي، زلمة بريء، بحب كل العالم، بحب كل الأشياء، بحب كل شي بالعالم، كل شي كل شي بحبه بالعالم، فالحب. هل تفكر بالكوكيز أكثر من مستقبلك؟ كوكيز؟ صراحة مش عارف معنى الكوكيز. طالما لازم جاوب فلا أكيد، بس لأني مضطر جاوب أني فأكيد ما راح أحب شي أكثر من مستقبلي يعني أو أفكر فيه، فلا. مين أقرب لك، الريموت؟ ريموت التلفزيون؟ بعده بالعصر الحجري ChatGPT. مين بعدها بيحضر تلفزيون؟ مين بعدها بيشوف التلفزيون؟ ولا مفتاح باب البيت؟ مفتاح باب البيت. ماني يعني إلي شي 10 سنين مش شايف ريموت التلفزيون. لو كنت تطبيق جوال شو بيكون تخصصك؟ حذف الملفات. يعني إنسان بحذف الماضي ودائما ببلش من جديد، دائما عندي نقطة البداية ونقطة الصفر. هلق نقطة صفر، بعد شوي هي نقطة صفر. دائما أنا الماضي كله بمسحه من حياتي، حذف الملفات. إيه. متى آخر مرة قلت خلص خليني ساكت وسكتت فعلا؟ بالسؤال اللي طلع من شوي، قلت خليني ساكت وفعلا سكت. إذا غسلت سيارة وأنت مش راكبها هل تعتبر سافرت؟ لا. هل الخبز اليابس عنده مشاعر؟ إلا مرة كنت عم كسر خبز يابس فصار يبكي. ايوه إلا عن منظرك ChatGPT. هل الوحدة خيار ولا هي اللي اختارتك؟ لا أكيد خيار، وأنا كثير بحب الوحدة والانعزال يعني. ليش دايما الأشياء الغالية طعمها مش زاكي؟ لأنه بتكون مشتريها غصب عنك، جايبها غصب عنك، أكيد ما راح تستلذ فيها. لو الحياة فيلم شو عنوانه؟ تتوقع أنت بطل قصتك ولا الكومبارس؟ أكيد البطل يا حبيبي، هي قصتي شو باك؟ طبعا هي قصتي، ما راح أكون كومبارس. مين راح يكون البطل يعني؟ خالتي مثلا؟ شو باك؟ لو قدرت تسحب نفسك من الماضي وتفاجئ شو بتقول؟ سحبت نفسي من الماضي وواجهته، قلت له والله معك، انقلع، ما عاد تفرجيني حالك، إذا سمحت ما عاد تطلع قبالي. وفعلا طبعا خلصت الأسئلة يا شباب. غريب، مستحيل قديش ChatGPT طلع إنسان غبي، إنسان طلع كائن غبي لأبعد الحدود. شو باك يا أخي، من وين بتجيب هالأسئلة؟ شو قنين شامبو بدك أنت موزي تاكل صوت؟ وين شو راح تاكل؟ أخيرا على كل جاوبت على هاي الأسئلة. الأسئلة جاي راح تكون منكم انتو، الفيديو جاي راح يكون منكم انتو. علقوا بالأسئلة اللي بدكم إياها واللي حابين تعرفوها منشان نبلش صح، نبلش من البداية، من البداية تكون كل شي واضح وكل شي شفاف.